كبرت كبرت معها أحلامها كانت كل ليلة تشوف فارس أحلامها مليمة كانت كل يوم تظبط شكلها وتهتم بحالها تحكي أمها وتقلها بنتك لقيت رجالة صارت تكبر وتكبر تكبر بسرعة أكتر عم تتعلم وتحلم يتغير معها المستقبل كل ما تحلم بعرس قلبها معها عم يتجمل عالم عم يتهنيها زفي تاج وفستان أبيض لحتى صار الصار بديت حياة جديدة فكرة من بعد الجازي حتكون أسرة سعيدة لقيت حالها بحبس حيطان وغدر وخيانة كل ما تهرب من واحد عم تخبط بحي التاني عم تموت في دولادها صارت برفع الشمعة عم تكابر على المرض ما يشوف ولادها هالدمعة فجأة جسمها بيستسلم خلصت حياتها بلحظة ماتت خايفة على ولادها ماتت خايفة من جوزها منك رجال تضرب مرتك تخليها تبكي منك رجال طاير صرخ بوجه وما تحكي منك رجال تعمل ذكر على هالأموزي منك رجال تقفل خليها ببيتك محبوسي منك رجال بكلمة تحرمها من حقوقها كلنا منك رجال بكلمة تطلعها تهينها وتزلها إذا مش خايف من حدا خايف من الله الكريم ما ورا كل مرة عظيمة رجال عظيم صوتك اللي هو موتك ما تخلي حدا يخفيه ما تنسي مرة حقك ولا تخلي هو ينسيه كوني قوية بمحلي وخلي الثقة عنوانك خلي يرتاح بمنطلتك خلي يخاف من لسانك علي راسك بالعالي ما تكوني ضعيف ومكسورة علم شهادة ومراكز ما خلقوا ليكونوا صورة لازم تخوضي حرب لحتى تعيشي بسلام لبسي ثوب الأنوثة وشلاح تياب الإعدام حقك تشتغلي حقك بالحضانة بالأمومة حقك بتاخدي حقك ما تكوني بحقك محرومة حقك تشاركي بالمجتمع مناصب سياسي ما انت نصف المجتمع وهيدا شيء اساسي حقك يصير ولادك معهم مثلك الجنسيه حقك بتاخدي حقك تاخدي الكرامه الحريه كبي وجه الحنيه وقفي بوجه الظالم خدي حقك بايدك وخدي القرار الحاسم انت البراءه الحنيه انت الطفل البريء انت الصبر قلبك بحر انت البيت العتيق انت الشمعة اللي بتحرق حالها لتضوي عولادها انت امها بيها جوزها ابنها هني سرويتها ما ترجعني متسني وما تقلي هيدي العادات ما تتجوز من اصل ومنك قادر تفتح بيت ما تقلي هيدي الدنيا وتخلي فكرك لورا لو بتفكر بعقلك حتشوف انه الدنيا مرة ما تطعميها من لحمة ما تشربها كاس الدم الوردي ما بتهتم ملا بتي بس بتبطل تنشم ما تهددها بولادها ما ترفع بوجه ايدك ما تنسى انه مرتك هي قلبك ووريدك وساق فيها واعطيها الحرية اللي بتحلم فيها شاركها بقرارك شجعها بحلمها وقويها ما تفكر انه الغابة بتحمي الاسد اذا حبها ما الغابة اذا ولعت الاسد باللبو بيتخبى اذا مفكر انه المرة جمالها جمال الجسم رح تعرف رجوليتك مجرد كلمة باسم اذا مفكر انه المرة شغلتها تخلف وتربي رح تعرف انك خايف بتيب الفشل متخبي